الدياره مع كبار انت. اي تبارك الله، ماشي ديال شو ما التسمية. حكيت الزيكس هذا الشيء، شو الزيكس في الباقي. الزيكس. حكيت والله واحد. يضرب الخبرة هذه بالله ظريف، الله عمرها دار. حتى واحد ما بغاني 4000 و4000، حتى واحد ما بغاني منهم، شو الزهر. علاش؟ البن قبيحه. لا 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 لا. ولا صوتي حيت غليظ، صوتي غليظ كيهربهم. قسما بالله الا هذه المراة هذه لا غنيه، قسما بالله العلي العظيم، وفنه وظريفه قسما بالله. الله يخليك صحيحتك. ها هو لقيت واحد سميتو توتو. الحمد لله. توتو. ويلي انا غنسميه عبد الصمد ولا عبد القادر. خويا توتو، السلام عليكم. oui سميتو. توتو، توتو، مالو راه تقدر تكون هي سميت التيك توك، هو يكون سميتو علي وانت دابا الله يكون حرش. اه. الله يكون حرش، تكون سميتو شي سميه نيه ديال الرجال ديال بصح. سميتو التهامي، هو هي معايا تاعي مسمي راسو توتو، ما هو سميتو التهامي. مزيانه. انا التهامي. سميتي خديجة مسميه دلوعه. انت سميتك خديجه، شنو مسميه راسك؟ دلوعه اميره. شنو هي دلوعه؟ كدلع، ما كنبقى نتعزل. بحالاش؟ انا عزيز عليا راسي. بحالاش دابا هاتي تدلعي نشوفوا كيفاش نتعلموا حتى حنا ندلعوا، مان حتى حنا نسمي لا، عز راسنا. عليا راسي، عز عليا النعوم، عز عليا الماكي، عز عليا صايب شعري، نلبس واخا تبقى عندي 1000 ريال في بسطامي نشريها، تكون بيجامه ب 1000 نشريها. المهم نتهلا في راسي. وفي اخبارك توتو راه مشى؟ وراه حيت سميتو توتو. راه قلت لك كنخلعهم بصوتي ولا شي حاجة عندي انا ماشي هي هذه، خصني نتوخر. ما هو كاين شي واحد مصيبة غادي انت غتشوف شي واحد اللي غادي يليق لك، خوتي شي راجل اللي يقول لك انا قابل على هذه السيدة بثلاثة البنات ديالها وراه باينة نيه وظريفه، الله يعمرها دار. ها هو. هو جاي ارياش الرياني سميتو. يا بشوية جاي على عودو ليلى ليا لا لا. كنتقادوا اليوم بعداك. تقدي هي بوجهك، فهمتي؟ هي بوجهك. هكا. هي بوجهك صافي، كاين شي امور اللي خصهم يبانوا غير وجهك. السلام عليكم اسيدي. وعليكم السلام ورحمة الله. تبارك الله خويا العزيز، سماك الله. سي عزيز. سميتك؟ واه هي هذيك اللي قلتيني. ارياش الرياني. اعريش، اعريش ماشي ارياش، اعريش. اعريش، انت سميتك اعريش ولا الرياني؟ اعريش. شحال في عمرك السي اعريش؟ 34. وهذه عندها 43 من الصباح حنا كنقولوها لكم. وتقول ما سمعت شي حاجة، انا كنت انا سبق شوية هذيك الساعة. دير لنا الكاميرا الا سمحتي. بلاتي كنشوفها فين كاينه، الله يجازيك بخير. انا نصيفطها لك. انت ما بغيتيش واحد صغر منك ياكي؟ لا. اش بغيت دير به؟ وصافي، الا ما بغيتيش بلا ما دير الكاميرا خويا، بلاش، ولا درتيها؟ لا انا ما عنديش مشكل عادي. واخا صافي السي عريش، شرفنا. مرحبا سي عزيز، الله يحفظك. شرفنا. الله يحفظك عبد السي عزيز. خوتي الله يرحم باك اللي طالع يتزوج يجلس، حنا من تم جبد حسابك غنجيبو لك العروسة نيشان ولا؟ جلسوا جلسوا هكا، ها جلسوا، الله يرحم باك جلسوا كي جالسة العروسة وكي جالس الخطيب اللي كيخطب. خوتي شكون اللي ولد الناس يتزوج هاد بنت الناس ما بقاش مبندينها بزاف؟ قولوا لي لا ولا ماشي تكتب لي انا. شحال في عمرك؟ وانت شحال السن اخر ثمن السن؟ دلوعه خديجة شحال السن اخر ثمن؟ 50. شحال تكون عنده؟ يكون اكبر مني. 50، 60، 45 اللي كان، المهم يكون كبر مني وعقلو معقول ديال بصح. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. سيدي عزيز كي داير بخير؟ الله يبارك فيك اخويا العزيز. طلعتي معايا باش تتزوج ولا تسلم عليا؟ لا نسلم عليك اخويا. يسلم عليك الخير والربح ويخلي لك وليداتك اخويا. شكرا. مبروك العواشر. شكرا شكرا خوتي. انا كندير واحد ال live ديال السلام تيكون بالنهار، حنا السيدة بغينا نجوجوها. كويكا كوثر 50 60، خصك تمشي لدار العجزة تقلبي. الا كنتي انت مشيتي وقلبتي ولقيتي، هذاك تيبقى شغلك. حنا ما عندناش دار العجزه، العمر ما عنده حتى علاقة بدار العجزه. دار العجزة فيها صغار منك، هي ولادهم مساخيط. دار العجزة فيها المساخيط، ولاد المساخيط، هذوك مساخيط حاطين والديهم تما. كاين اللي عنده 40 عام في دار العجزه، ولده عنده 20 وحطوه في دار العجزه. دار العجزة بالنسبة لك انت مشيتي قلبتي فيها ولقيتي. حنا ما عندناش العجزة هنا، حنا عندنا الناس والعمر حطوا فينا الله. ماشي انت اللي جالسة كتقيسي لنا شكون اللي يتزوج ولا شحال في عمرك ولا 60. انت تزوجتي وطفرتي صافي، راه خصهم عيب. دار العجزه فيها صغر منك، ولكن لقاو المساخيط، ولدوا المساخيط. بركة من هذه الهضرة الخاويه. لا واحد دار العادة هذه راه الدق والدردق عليك. هذه تقدر تدير الشغل اللي ما كديريش انت. اكوي وكي وكي وتيوا ولا ما عرف سميتك. وجيتي اللي تزوجات ولا اللي دارت شي حاجة كترجع للور وتبدا تضحك. خصك تقلبي في دار العجزه، سيري ديري اشار ديال تيد، خصكم تصبنوا. دار العجزة فيها هذوك مساخط الوالدين داو ولادهم لتما، ماشي ضروري يكون كبير. حماق الشجر. راه العجزة هذه راه بنت الناس وطالعه وكتهضر بنيتها وكتضحك وباغا تتزوج وباغا الحلال. خصكم تحطموا بنادم، خصكم غير تحطموا الناس وتبانوا تدي التقليد. اللي بغات تتزوج تحطموها، اللي بغات دير كوافيره تحطموها، اللي بغات تصلي تحطموها، اللي بغا دار العجزه. دار العجزة مساكن الله يكون في عوانهم، طاحوا في المساخيط الوالدين اللي حط باه ولا مو تما، مسخوط الوالدين عمرهم ما يطفروا. انت تعايري داك كره يكون في داره هو مع ولده وولادو، كره هو. مشيت لهم واحد النهار اختي خديجة كيتصنتوا لي في الراديو، اللي بكيتو بحال اللي ماتت لي امي فاش ماتت لي الوالده، بكيت انا على ديك الناس قسما بالله. نعطيك دار العجزه، واحد السيد داه ولده ومرته لدار العجزه، الولد ديالو مع مرته داوه لدار العجزه، لاباس عليه، قالت له خليه تيموت تما مشي. خونا في الله بغى يحجر عليه وما قدرش. اش دار؟ قابلته واحد الفرمليه، ديك الفرمليه ما عرفاتو لا لاباس عليه لا والو، قابلاته bien comme il faut، قابلته من هنا ومن هنا. قال لها واش تزوجي بيا؟ قالت له عمي واش انت فيك ما يتزوج؟ قال لها تزوجي بيا، تزوجي بيا وما يكون خاطرك، انا راه عندي واحد البيرو راه باقي كيدخل لي شي بركة وبركة عليك من هنا، وتزوجي بيا بنتي، راعيني كي كتراعيني كوني مرتي. قالت له واخا ونقبل عليك. كتب لها داك الشيء كامل، الفيلا لاباس عليه. فاش مات جاو باش يديو هذا، قالت له هزك الماء، داك الشيء مكتوب بسميتي، شكون انت مرته؟ ها الرجال هذاك راجل، لا هو لا مرته صدقوا كيسعاو، فهمتي؟ هي ما طمعاتش فيه. ونعاود لكم واحد القصة على دار العجزة باش ما تخرجوش، من اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبها. واحد السيد بقى له غير باه، بقى له غير باه، امو ماتت. تزوج واحد خيتي، ديك خيتي راه مسميها خيتي انا وانتم غتعرفوا علاش. فاش حملت وولدت ولدها دار شي 7 سنين، قالت له صافي اخويا ما بقى لي ما نقبل باك وولدك، يا ولدك يا باك، ديه لدار العجزه. قال لا ما يمكن ليش وانا، قالت له ديه لدار العجزة وانا نمشي بحالاتي. قال لا صافي. المهم مشى عند با، قال له غتمشي وغتجلس احسن من هنا، بقى تيقنع فيه كينعس على واحد البونجا، وقفوه هزوا ديك البونجا. قال له حتى انا نشوف جدي فين غادي. قال له ما عندك فين تمشي؟ قال له لا نمشي معاكم. قال له يلا قطع. ولدو قبط واحد الموس وقطع من ديك البونجا طريف. قال له اش تدير؟ قال له غنحتفظ بواحد الطريف من هادي باش فاش تكبر انت نعطيك البونجا ديالك تديها. على نيتو ديك الوليد، فهمتي؟ يعني كيما درتي انت لباك خصني حتى انا ندير لك. وهاد الدار العجزة راه كيمشيو لها، هي سميتها دار العجزه، هي خصها تكون دار المساخيط، خصهم يسميوها دار المساخيط قسما بالله. لان الرجال ولاد الرجال والعيالات بنات العيالات ما كتبغيش الراجل راجلها يدي باه لدار العجزه، لان كي باه ما يعقلش عليك انت. ما عنده خير في والديه، ما عندوش خير في راسو. ما عندوش. قال الحسن الثاني، قال لك نهار اللي تحلوا دور العجزة في المغرب نعرف بان مجتمعنا ضاع. ضاع bien sûr. لا محل اختي ما نبقاش نبندك اختي بزاف هنايا، نخليوك بكرامتك. حنا ناقشناك وضحكنا معاك، انت نيه الله وربي غادي يسهل عليك ان شاء الله اختي، ربي غادي يسهل. الله يحفظك يا خويا عزيز وراك عزيز. برافو. الله يحفظك عزيز، الله يعزك خويا ويخليك اللي عزيز عليك. برافو. سلم لي على اختي بوشرا، الله يحفظك. شكرا شكرا اختي.